السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلابنا الأعزاء، حياكم الله فيديو جديد. أتمنى من كل شخص أنه تشتركون بالقناة وتفعلون جرس الإشعارات حتى يوصلك الخبر أول بأول. كذلك أتمنى من كل شخص الانضمام إلى قناة التليجرام اللي موجود رابطها أسفل الفيديو في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت. قناة مختصة بأخبار وزارة التربية وكل ما هو مهم للطالب، جميع الملخصات والحذوفات إن شاء الله راح تلقوها موجودة بالقناة. طلابنا الأعزاء، محافظ البصرة أسعد العيداني يعلن عن تعطيل الدوام ليوم غدا الاثنين. طبعا سبب العطلة هو حافز ودافع معنوي للجماهير الرياضية حتى تحضر إلى الملعب لمساندة المنتخب الوطني العراقي. مثل ما تعرفون غدا لعبة المنتخب الوطني العراقي مع المنتخب القطري في الجولة النصف النهائي، ويا ربي الفوز للمنتخب العراقي والتوفيق للجميع إن شاء الله.